بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب، اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له، ويا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عصمة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العظم الكسير، أدعوك دعاء البائس الفقير، كدعاء المغتر الضرير. ربنا آتنا في الدنيا كذا وكذا، يا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا نور السماوات والأرض، ويا زين السماوات والأرض، يا عماد السماوات والأرض، يا بديع السماوات والأرض، ويا قيام السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا صريخ المستصرخين ومنتهى العائذين، والمفرج عن المكروبين، والمرضح عن المغمومين، ومجيب دعاء المضطرين، ويا كاشف المكروب، يا إله العالمين، ويا أرحم الراحمين، منزول بك كل حاجة. اللهم إنك خلاق عظيم، إنك سميع عليم، إنك غفور رحيم، إنك رب العرش العظيم. اللهم إنك البر الجواد الكريم، اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واسترني واجبرني وارفعني واهدني ولا تضلني، وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببني، وفي نفسي لك فذللني، وفي أعين الناس فعظمني، ومن سيئ الأخلاق فجنبني. اللهم إنك سألتنا من أنفسنا ما لا نملكه إلا بك، فاعطنا منها ما يرضيك عنا. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه،
ثم عدت فيه وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك اللهم لا تخزني فإنك بي عالم ولا تعذبني فإنك علي قادر اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ونزل المقربين ومرافقة النبيين ويقين الصديقين وذلة المتقين وإخبات الموقنين حتى توفاني على ذلك يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك بنعمتك السابقة علي وبلائك الحسن الذي ابتليتني به وفضلك الذي فضلت علي أن تدخلني الجنة بمنك وفضلك ورحمتك اللهم إني أسألك إيمانا دائما وهدى قيما وعلما نافعا اللهم لا تجعل لفاجر عندي نعمة أكافيه بها في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني اللهم إني أستجيرك من جميع كل شيء خلقت وأحترس بك منهن واجعل لي عندك وليجة واجعل لي عندك زلفى وحسن مآب واجعلني ممن يخاف مقامك وعيدك ويرجو لقاءك واجعلني ممن يتوب إليك توبة نصوحا وأسألك عملا متقبلا وعلما نجيحا وسعيا
مشكورا وتجارة لن تبور. اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم به، وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أعوذ بك من شر من يمشي على بطنه ومن شر من يمشي على رجلين ومن شر من يمشي على أربع. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيبني قبل المشيب، وأعوذ بك من ولد يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين، وأعوذ بك من الشيطان الرجيم، وأعوذ بك من شر يوم الدين. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجاءة ومن لدغ الحية ومن السبع ومن الغرق ومن الحرق ومن أن أخر على شيء ومن القتل عند فرار الزحف